اي اني كان تجيني فرصة نبيراتي خويا. علاش؟ هكاك حب ال télé، نحب نعرف عليه كل شيء. مثلا اش يحكي، اي حاجه. مع بنات ولا مع اولاد؟ مع زوز. على شنو مثلا؟ عندك حاجة شاكه فيها ولا تحب تتاكد من حاجه؟ لا، ماني شاكه في شيء، juste هكاك حب ال télé، نحب نعرف ويني. l'ex نتاعي. علاش؟ هكا. شنو تحب تعرف؟ مع شكون يحكي، نعرف مع شكون قاعد يحكي بعدين. اي. ونحب نسنس هكا شوية مع شكون يحكي زادا بخلافي اني معناتها. كان l'ex نتاعك؟ كان l'ex نتاعي كهو. كهو. ضد اني ال piratage، خاطر بيراتيت قداش من مره، فهمت؟ مالك تحب pirate؟ الشخص هذاك ما يسالش. كان جيت نجم تبيراتي فيسبوك، شكون تبيراتي؟ خويا، هكا حب الاطلاع وبرا. صاحبتي. علاش؟ نحب نعرف فاش تحكي بالضبط معناها. فاش تحكي عليك انت ولا فاش تحكي en général؟ لا لا، مع الناس الكل معناها، مش عليا. وعلاش؟ هكا، ما تحكيليش شنو تحكي مع العباد معناها. ما بيراتي حد. علاش؟ على خاطر ما عندي حتى حد مشكلة مع حتى حد باش نبيراتي. اللي يعرضني بيراتيه، اول واحد يعرضني بيراتيه كل. على بعض. ما تعرفوش؟ نعرف ما نعرفوش على بعض. وعلاش؟ يحب اطلاع. حتى اللي ما تعرفهمش؟ حتى ما نعرفوش، نولي نعرف. وشو تحب تعرف مثلا؟ كل شيء. شنو يحكي وفسر؟ كل شيء، انا شوي نقرا شوي ميساجات واحد تاع هيك نبدا نتبع فيهم. وتقعد ديما تبيراتي؟ انا عادي. ما عندكش عبد معين في حياتك تحب تبيراتيه؟ كل. على كل. بعض. عندي صاحبتي نحب نبيراتي لها فيسبوكها. علاش؟ خاطر حاسه عامله خبيب بالورايا واني نحب نعرفهم. ما تحكيلكش كل شيء؟ لا. شو تحب تعرف؟ نحب نعرف برشا حاجات معناها تحكي فيهم هي، هيك عليه. حب اطلاع ولا؟ اي حب اطلاع، ونحب نعرف الغادره نتاعها بالباهي. متوقعه اللي هي تحكي عليا وزاده متاكده، مش متوقعه كهو. اما juste تتاكد. مش حاب زيد نتاكد، نحب نطلعها غلطه. كان صاحبك؟ صاحبي. صاحبك انت معاه؟ اي. وعلاش تحب تبيراتيه؟ juste نسنيس. ما عندكش ال mot de passe نتاعو؟ لا لا، عندنا ثقة بيناتنا، donc ما عندوش هو mot de passe، انا ما عنديش mot de passe. مالا شنو اللي يخليك تحب juste تنسنيس. تحب تشوفوا مع شكون يحكي؟ كيك. بنات ولاد؟ لا لا، باز فاش يعمل اكثرية الوقت معناها، كي نبدا مش نحكي معاه وكاو. عندي واحد سياسي ماذا بيه نبيراتي له الفيسبوك نتاعو. علاش؟ هكاك خاطر عمل العار، عمل الوضع في البلاد. شو تحب تعرف في بيراتي؟ خاطر ظاهرين وحسب ما يحكيوا العباد وحسب في التلفزة شنو فما شنو فماش، normalement ولا هو قاعد يعكر كما نقولها في تشكيل الحكومه، في surtout في الوضع هذايا، معناها تحسه معناها كما نقولها عنده des messages، قاعد عنده خيوط نتاعو، فهمت؟ انا عنده خيوط نتاعو. تحب تعرف خيوطه شنو؟ ايه bien sûr، يعني واحد من الشعب نحب نعرف الخيوط نتاعو، خاطر هو سياسي كبير.